الثوم والسعال علاج طبيعي أم خرافة؟ الثوم رغم طعمه القوي يستخدم منذ قرون كعلاج طبيعي. يعرف بفوائده الصحية مثل خفض ضغط الدم، ويعد في الشتاء خيارا رائعا لمكافحة السعال، البرد، والإنفلونزا. كيف يعمل؟ يقوي الثوم المناعة بفضل خصائصه المضادة للأكسدة، ويحتوي على الأليسين الذي يحارب الفطريات، البكتيريا، والفيروسات. كما يقلل التهابات الرئتين والمخاط، ويهدئ السعال بتنشيط قنوات TRBA1. أفضل طريقة: اسحق الثوم وانتظر دقائق لزيادة الأليسين قبل تناوله، أو استخدم كبسولاته لتجنب الرائحة.